ديال شدنا على الكره كاع. خوتي السلام عليكم. وقف المصور ديالي، دابا خصني شي مصور نجيبو جديد. مصور عندي عاد مبتدئ، مش عارف شي يصور. خوتي غادي نهضر لكم على هاد الحومه هادي فين كبرت. زيد عصام شويه. هاد الحومه فين كبرت، هاد الحومه عندنا سبحان الله عادي اكتشفتها، بحال هذاك الشيء ديال امريكا اللاتينيه، البرازيل، ارجنتين، المكسيك. وما عمري ما شفت شي حومه ما تتخواش 24 ساعة على 24 ساعه، بحال داك الشيء ديال القاهره، مصر وداك الشيء. هادي تيبيع بطاطا، هادي تيبيع الرمان، هادي تيبيع الذرة والتسليم. وتصور اخوتي شحال هادي كنت نمشي تنطلع للقاعه، وكان ما الدار تيقول لي تعطلتي، وقاعه قاعة تتخوى الدنيا تما. هما عارفين القاعه. تنخاف 20 غوش وداك تما تتخوى الدنيا، تينعسوا هذوك مع الجوج. تنتم جاي خايف، غير تندخل تنفوت ليها راك تنلقى الدنيا عامره، تنفرح. المهم اخوتي هاد الحومه شارع المدرسه، وريهم المصور شارع المدرسه، الحومه ديال مجنينه. باش تصور شارع؟ الحومه ديال مجنينه. ها. هنا فين كبرنا، هنا فين تراعينا. ها انتم هما بحال الكولبوي ماشي حيدوا علينا نهار. الطربوش. ما تيعسوا لا لينا نهار. دابا شي شوية الحومه راه البرد اللي جرى عليهم مع هاد الليالي وما اللي تيسبق عليهم. وما هادي غادي بصله، هادي هاز خفه في راسو. لا لا عييتي دي سير. بحال داك الافلام ديال الكوبوي وهداك الشيء ديال القملوط وهداك. قولوا. الناس شوف. وريهم، قولوا ما انتم هذا بد تقبلوا القاغيط. البيت تقبلوا القاغيط قوة الحزاق. وعندنا مسخوطة. بعدا من تتخوى الحومة هذا خوتي، البيت ديالي فين الناس بعيد على ماين الدار، تنبغيش نشد الفيديوهات مع ماين الدار، ربما نشد شي واحد وما يبغيش. تنشد راسي في البيت ديالي، ها هو. المهم ضحكنا شوية مع الجيران، مع الدراري. بعدا مع هاد الجوايه الوحدة الجوج تيدخل بوزبيطه ينعس، تيبقاو بحال دابا عصام عبد العالي، بلا ما الاخرين، بلا ما نجبد السميات ديال الدراري الاخرين، كاين اللي مجوج كاين. المهم تيبقاو بوزبيطه تينعس، تيبقاو شوية الدراري بعقلهم، ماشي بحال هذاك 11 12 بوزبيطه تيبقى عادي ينقزوا علينا. المهم اخوتي انا غادي نتعشى شوية، هما الدار خلونا البصاره والقهوة بالزيت البلدية، الله يخلف على ماين الدار. وتحية للجباله البيصر بالزيت البلدية، معروفة الجبل بالزيت البلدية والبيصر. المهم اخوتي نزندها مزيان. هذا الزرع د الحمام، عندك وصحاب كنت ناكل الزرع د الحمام، ها هو الزرع د الحمام. سبحان الله العظيم ماشي يجيني ملي كنت ناكل تنتفكر الحمام ديالي، تنكون تناكل تنتفكر. دابا ملي تنتعشى غادي نطلع وتنحطو ديما في الطبلة باش تنتفكر، تنطلع دابا للشجره نعطيه خصني دابا ندير لكم شي فيديوهات مع الحمام ديالي. انا عندي قصة مع الحمام، الحمام ديما الحمام من الطفولة. واحد النهار نعاودها لكم قبل بعد ما نتعشى بعدا. والقطوط انا عطيهم الماكلة في وسط البيت ديالي. انا نعاود لكم واحد النهار القصة ديالي مع الحمام. تعشيت مزيان، نعس، حلمت راسي تنطير، الحومه كاملة تنطير في السماء، الحومه كاملة تابعاني بالكاريات والعصاير والشجار سميتو. قلت لهم انا غادي لفرنسا ولا الطاليان ولا بلجيكا، ما هما ما سمعونيش. بقيت غادي طاير طاير، مشيت لاوروبا، بقيت جالس تما في اوروبا وكدا. قلت ويلي دابا غادي نشد حتى لكوريا. هي هذيك وصلت جاك شيراك. ملي وصلت جاك شيراك غادي هزو نطير جاك شيراك. هي هذيك من جاك شيراك حمرت القضية وهي ضربني الفيق. قلت يا مشيت لاوروبا طاير، وكاع اللي تيحلم شي حاجة دابا ربي. المهم انا تنحكي معاكم، اللي تيحلم شي حاجة ربي دابا تيوصلو ليه، غير يحلم ما غادي توصل. انا كاع حلمت راسي طاير والدراري شافوني طاير تعجبوا، بقاو عليا بالجبادات بالمقالع. تلقيت راسي في الالمان، لا دزت على فرنسا وبلجيكا طاليا الالمان. هي فين تلاقيت جاك شيراك وصلتو، عجبو الحال، قال لي هزني فوق كتابك والتربية وطرت به. هي هذاك ضربتني الفيقه، ما انا بجاك شيراك ما انا باوروبا. ديما الفكاهة، ديما الضحك والنشاط. احنا ضحكنا مع الجيران، احنا دخلنا. نتعشاو. وعزيز عليا البصر، كاع الاكلات المزيانين بصح دابا الوقيته ديال الليالي. نتوما تشوفوا الدنيا كي خليتها بالزنقه خاويه. بصراحة بنادم تيسخن الكريشه ديالو وتينعس، عاوتاني في الصباح تيمشي للخدمة ديالو. والمهم اخوتي، نشوفكم في شي فيديو. تهلاو في راسكم، نتوما تعشاو باش تحلموا راسكم تطيروا بحالي من هنا حتى لهولندا، حتى عند بدر هاري. تهلاو في راسكم.